Salam alaikum. Dans cette vidéo, Inch'Allah, on va faire le troisième exercice de la modélisation بالنسبة modèle recherche opérationnelle ISIS. Exercice ديالنا كيقول une fabrique de fromage est équipée pour la fabrication de deux types de fromage, if 1 et if 2. Une fabrique de fromage est équipée pour la fabrication كتشتغل باش تنتج جوج أنواع ديال fromage if واحد و if جوج. La fabrication d'un fromage if 1 nécessite 3 litres de lait et 1 heure de travail. بالنسبة la fabrication ديال fromage if 1 كتحتاج 3 litres 3 litres ديال الحليب و1 ساعة في الاشتغال يعني 1 heure de travail. Celle d'un F2 بالنسبة ل F2 كتحتاج 2 litres de lait et 3 heures de travail. كتحتاج 2 litres من الحليب و 3 ساعات في الاشتغال. Par semaine, la fabrique dispose de 16,000 litres de lait et 1000 heures de travail. كل سيمانة la fabrique dispose يعني كتمتلك 16,000 لتر ديال الحليب و 1000 ساعة ديال الاشتغال. يعني كل سيمانة الشركة اللي كتنتج هاد الفرomage كتمتلك الطوبي يعني الماكسيموم هو 16,000 لتر من الحليب و 1000 ساعة ديال الاشتغال. Les capacités maximales de production sont par semaine 5000 unités F1 et 3000 unités F2. Les capacités maximales de production يعني la production الإنتاج الماكسيمال شحال ممكن لا فابريك تنتج كل سيمانة الماكسيمال تقدر تنتج 5000 unité ديال F1 و 3000 unité ديال F2. La fabrique acquiert le lait à 3 دراهم للتر et rémunéré lourd de travail ب10 دراهم. يعني la fabrique كتشري كل لتر ديال الحليب ب3 دراهم و كتخلص على كل ساعة ديال الاشتغال 10 دراهم. بالنسبة هذا هو البروبليم ديالنا. الكيستيون قالك comment faut-il programmer la production pour maximiser le profit sachant que les prix de vente unitaires pratiqués sont 24 درهم pour if1 et 45 درهم pour if2. قالك كيفاش ممكن نبروغرامي ونعملو بروغرام ديال production pour maximiser le profit مع العلم بأنه البري دو فونت انيتير هو 24 بالنسبة ل F1 و 45 بالنسبة ل F2. نبداو نعملو البروغرامينير ديالنا بالخطوات اللي كنا ديجا شرحناهم في لي فيديو السابقين. اول حاجه كنحددو لي فاريابل. حنايا شنو كندرسو؟ اولا عندنا لا فابريك وكتنتج دو تيب دو فروماج دونك اكس ا نعملو هي لا كونتيتي ديال الفروماج الاولاني اللي تنتج و اكس 2 هو لا كونتيتي برودوي ديال فروماج اف 2. x1 la quantité produite de fromage if1 ou x2 la quantité produite de fromage if2. La fonction économique. La fonction économique خصنا la fabrique خصها maximiser le profit ديالها. انا ما عنديش في البروبليم ديالي ما عنديش كل fromage البروفي ديالو عندي البري دو فونت. باش نعرف البروفي خصني نقص بري دو فونت ناقص التكلفة باش نعرف شحال باش نعرف شحال الشركة شحال لا فابريك غادي تدخل من ربح على كل فروماج على كل يونيتي من فروماج. بالنسبة لفروماج اف 1 بري دو فونت ناقص لو كو يعني ناقص التكلفة وكنحسب بروفي ديال يونيتي وحده. بالنسبة لبروفي انيتير
هو 24. دونك نسل 24 ناقص لو كو. كل فخوماج ديال F1 نيسيسيت بالنسبة للسطر التاني عندي مكتوبة هاد الجملة F1 nécessite 3 litres de lait et 1 heure de travail. المهم كل انيتي ديال الفرomاج F1 كيحتاج 3 لتر ديال لو لي et 1 heure de travail. لا فابريك كتشري كل لتر ديال لو لي ب3 دراهم وكتخلص على كل ساعة 10 دراهم. يعني باش نعرف البروفي ديال اونيتي وحدة ديال الفرomاج F1 غادي نقص التكلفة ديالها شنو هي 3 لتر غنضربها في 3 دراهم والساعة غنضربها في 10 دراهم. دونك التكلفة هي 3 لتر غنضربها في الثمن ديال كل لتر اللي هو 3 زائد الساعة لا فابريك كتخلص عليها 10 دراهم يعني زائد 1 في 10. 24 ناقص 3 في 3 زائد 1 في 10 غتعطيني لو بروفي اونيتير ديال فخوماج F1 هو 5 دراهم. هذا هو الربح اللي كتجبرو لا فابريك على كل اونيتي من فخوماج F1. ندوزو بنفس الطريقة نحسبو بالنسبة ل F2. لو بري اونيتير ديال F2 هو 45. غادي نقصو من التكلفة ديال اونيتي من فخوماج F2 عفوا. F2 شنو كيحتاج 2 لتر من لو لي et 3 heures de travail. يعني 2 لتر من الحليب خصني نضربها في 3 دراهم حيت لا فابريك كتشري كل لتر ب3 دراهم و3 3 heures de travail خصني نضربها في 10 حيت لا فابريك كتخلص 10 دراهم على كل ساعة ديال الاشتغال. دونك 45 ناقص 2 مضروبة في 3 زائد 3 مضروبة في 10 2 لتر من لو لي مضروبة في 3 دراهم زائد 3 اور مضروبة في 10 دراهم. لو بروفي اونيتير ديال فخوماج F2 هو تسود. دونك لا فونكسيون ايكونوميك كتعطيني هي زد كتساوي 5 مضروبة في x1 يعني البروفي اونيتير مضروب في لا كونتيتي برودويت ديال فخوماج F1 اللي هي x1 زائد البروفي اونيتير اللي هي تسود مضروبة في لا كونتيتي برودويت ديال فخوماج F2 غتعطيني زد كتساوي 5 x1 زائد تسود x2. هادي بالنسبة لا فونكسيون ايكونوميك. ندوزو لي كونطرانت. اول كونطرانت هي الكونطرانت متعلقة بالأور بالساعات. كل كل unité ديال F1 كتحتاج 1 heure de travail وكل unité ديال F2 كتحتاج 3 ديال الساعات ديال الاشتغال. طبعا هادو كاملين باغ سومين. دونك اول كونطرانت مع العلم بلي باغ سومين لا فابريك ديسبوز دو 16000 لتر لو لي اي 10 ساعات دو طرافاي. يعني في السيمانة لا فابريك كتمسالك فقط 1000 ساعة ديال الاشتغال. دونك غنعمل 1 مضروبة في لا كونتيتي ديال اف اللي هي x1 زائد 3 اور مضروبة في لا كونتيتي برودوي ديال x2 ديال F2 اللي هي x2 يعني x1 زائد 3 x2 خاصهم ما يتجاوزوا ليش 1000 ساعة يعني أصغر من أو يساوي 1000 يعني الماكسيمال هو 1000 ساعة. هذه بالنسبة للكونترانت الأولى. الكونترانت الثانية متعلقة بلا ماتيير اللي هو لولي اللي كنسميوها ابروفيزيونمون. هذه الكونترانت اللي متعلقه بالابروفيزيونمون. لو لي كل انيتي ديال فروماج F1 كيحتاج 3 لتر من لو لي وكل انيتي من F2 كيحتاج
2 litres من لو لي. مع العلم لا فابريك ديسبوز باغ سومين 16,000 لتر من لو لي. دونك شنو عتجيني لا كونترانت؟ هي 3 لتر اللي كيحتاجها الفرomاج اف 1 مضروبة في لا كونتيتي برودويت اللي عتنتج في السيمانة اللي هي اكس ا، زائد 2 لتر نضربها في لا كونتيتي برودويت ديال الفرomاج اف 2 هادي راهي اكس 2، 3 اكس 1 زائد 2 اكس 2 هادي اكس 2. ما خصهمش يتجاوزوا لي 16,000 لتر. دونك 3 اكس 1 زائد 2 اكس 2 أصغر من أو يساوي 16,000. ندوزو لا كونترانت الثالثة اللي متعلقة بلا برودكسيون. شحال لا فابريك كتنتج باغ سومين. لي كاباسيتي ماكسيمال دو برودكسيون يعني شحال الماكسيمال ممكن تنتج لا فابريك هما باغ سومين 500 unité F1. ما تنساوش الماكسيمال يعني الطوب هو 5000 unité. دونك F1 لا كونتيتي ديالها ما خصهاش تجاوز 5000 unité. X1 أصغر من أو يساوي 5000. X1 أصغر من أو يساوي 5000 إي 3000 unité F2 يعني الماكسيمال ممكن تنتج 3000 unité من فرomاج F2. دونك X2 تكون عندي X2 أصغر من أو يساوي 3000 unité. طبعا ما نساوش لي بوزيتيفيتي اللي هي لا كونتيتي ما خصهاش تكون طبعا سالبة دائما موجبة. x a أكبر من أو يساوي 0 و x2 أكبر من أو يساوي 0. دابا نحطو البروغرام لينيير ديالنا ديال البروبليم اللي هو ماكس زد. حنا كماكسيم لا فابريك الهدف ديالها هو تماكسيميزي البروفي. دونك ماكس زد كتساوي 5 اكس 1 زائد 9 اكس 2 ونحطو لي كونترانت ديالنا اكس 1 زائد 3 اكس 2 اصغر من او يساوي 1000، 3 اكس 1 زائد 2 اكس 2 أصغر من أو يساوي 16,000، إكس أ أصغر من أو يساوي 5000، إكس 2 أصغر من أو يساوي 3000. طبعا إكس أ خصها تكون أكبر من أو يساوي 0، إكس 2 أكبر من أو يساوي 0. وكنكونو حددنا البروغرام لينيير ديال البروبليم ديالنا باش ماكسيميزيو لو بروفي. كنتمنى يكون ليكزيرسيس واضح. كنتمنى لكم التوفيق وما نسألكم الدعاء.